السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإقرار من أقوى الأدلة القضائية ومن أقوى البينات، بل أجمع أهل العلم أن الإنسان إذا أقر فإنه يؤاخذ على إقراره، هذا هو الأصل في الإقرار. لكن عندنا إشكال، أحيانا تقر إقرار، يعني شخص من باب الثقة، أخوك جاك ووقع على ورقة، دائما مثلا تصير بين الورثة يقول وقع أنك استلمت حقك، وجيت توقعت على حسن نية على أساس أنه بيعطيك ولا أعطاك، هل أستطيع أن أبطل هذا الإقرار أو لا؟ طبعا إذا قعدنا قاعدة أن الإقرار من أقوى الأدلة، معناه أن إبطال الورقة التي أقريت فيها أو الإقرار اللي أقريت فيه عند الشهود من أصعب ما يكون. لكن هل معنى هذا أن ما نستطيع أن نبطل الإقرار مطلقا؟ لا، ليس على كل حال أنك لا تستطيع أن تبطل هذا الإقرار. طيب إذا السؤال المتبادل للأذهان، كيف أبطل هذا الإقرار؟ إبطالك للإقرار بعدة وسائل، إما أنك تثبت الإكراه عند توقيع هذا الإقرار، يعني مثلا تثبت أن فلان أكرهك وقال ما أعطيك كذا وكذا حتى تقر لي بكذا وكذا، هذا قد يكون صورة من صور الإكراه. طبعا ليس كل تفاوض وتعاقد ومخارجة أو مصالحة أو تنازل معناه إكراه، يعني البعض يقول عي يبيعني كذا حتى أعطيه كذا، عي يتنازل لي عن كذا حتى أعطيه كذا، ليس كل مفاوضة معناها إكراه. فإذا استطعت أن تثبت الإكراه، مثلا والله ألجأك أنه لا يقر لك بالدين الذي في ذمته إلا إذا تنازلت عن كذا وكذا، وفي شهود يشهدون أن هذا إلجاء وإكراه واضح، فهذا من مبطلات الإقرار. وأي ورقة تصدر ويكون فيها إكراه تبطل هذه الورقة، هذا من حيث الأصل والعموم. كذلك من أفضل وسائل إبطال الإقرار، وهذه الوسيلة أفضل وأسهل من الوسيلة السابقة، لأن إثبات الإكراه صعب جدا، قناعة الدوائر القضائية بالإكراه ليس في الأمر السهل. إذا ما هي الوسيلة التي قد تكون هي الأفضل؟ إظهار التناقض في هذا الإقرار، يعني مثلا ممكن أني أقر أني استلمت جميع حقوقي المالية من تركة والدي وقدرها 10 ملايين ريال، هذا إقرار لا شك فيه قوة. لكن لما نجي نقول هل يوجد إثبات حوالة مالية على حسابي ب10 ملايين ريال؟ هل يوجد شيك مصدق استلمته؟ هل يوجد شيك صرفته؟ هل في أرض استلمتها؟ يقول المدعي أو المدعي عليه لا أنت أقريت أنك استلمت واستلمتها كاش، هذا كلام غير منطقي. إذا إظهار بعض الأوجه التي تدل على التناقض أو بعض القرائن التي تدل على عدم صحة هذا الإقرار من أفضل مبطلات هذا الإقرار، وهذه الوسيلة من أفضل الوسائل. ودائما أكثر ما يطعن في الإقرارات بهذه الوسيلة أو بهذه الأداة، إظهار التناقض، إظهار عدم صحة هذا الإقرار. الوسيلة الثالثة من الطعن في الإقرار وإبطال هذا الإقرار، إثبات أن الإقرار أخذ على سبيل الغش والدلسة أو الخداع والاحتيال. يعني مثلا يأتي شخص ويظهر لك أن لك مستحقات قدرها 1,000,000 ريال من مساهمة، فأنت تجي بناء على هذه المعلومات تقر بأنك استلمت 1,000,000 ريال وأن هذه مستحقاتي وأني لا أطالب الطرف الآخر بأي شيء، ثم يتبين لك بعد ذلك أن المستحقات 3 ملايين 4 ملايين ريال أكثر من ذلك. إذن هذا الإقرار هو إقرار صحيح كورقة، لكن أخذ على سبيل الغش والخداع وبني على خداع، فإذا هذا الإقرار إقرار باطل، وتستطيع أن تبطل هذا الإقرار بإثبات أنه أخذ على سبيل الغش والخداع. وهذا من أقوى الأدلة والقرائن للطعن في الإقرارات وإبطال تلك الإقرارات. كذلك من الوسائل، وهذه الوسيلة تصلح إذا كان الإقرار مزور. أحيانا للأسف البعض يحسن تزوير التوقيع ويطابق التوقيع أو يأتي بورقة تخص مؤسسة لك أو شركة لك ويحتج بها أن هذه ورقة تخصك وأنك مختم عليها إلى غير ذلك. هذا متبادل لجميع الأذهان أني أكيد بطعن بالتزوير، لكن في ملحظ مهم، إذا قدمت ضدك أي ورقة مزورة لا تتأخر في الطعن بها. البعض يطعن بالتزوير بعد 3 جلسات 4 جلسات 5 جلسات، يقول ما انتبهت، يقول أنا والله استمهلت حتى أستمع إلى جميع ما لدى الطرف الأول إلى غير ذلك من الأسباب التي تأخر فيها بالطعن في التزوير. لذلك الطعن بالتزوير مباشرة، لا تتأخر، لأن بعض الأنظمة مثل نظام المحاكم التجارية وكذلك نظام الإثبات الجديد ينص على أن التزوير إذا لم يطعن في بادئ الأمر فإنه يعتبر الورقة تلك ورقة لها الحجية الكاملة ويعتمد على تلك الورقة ويكون طعنك متأخر والورقة اكتسبت القوة والحصانة. وأشير إلى ملحظ مهم، أن الورقة العادية إذا لم يطعن فيها في حينها قد تكون ورقة قوية مثلها مثل أي ورقة معتمدة لدى المحاكم القضائية. إذن هذه جملة من الأدوات ومن الوسائل للطعن في الإقرارات، خصوصا إذا صدرت واستغلها شخص ظالم يريد أن يصل إلى حق لا يستحقه. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.